ماشي هذا شحال ودعم شحال 55 انا من هنا دوك الشيء انا محتاجه سعيده باقي ناسنا الحليب لا ناسنا الحليب تبارك الله الاخوان 55 حوريات ملاحه تبارك الله الله يسر الامور للجميع تحيه للمشاهدين خارج الوطن وداخل الوطن اخوان اليوم راه كنتواجدوا في سوق السيت ولاد النمه اقليم فطيب صالح بتاريخ جوج شهر 3/2024 خيرات تبارك الله ديال الصحة والعافية مبارك مليح تبارك الله تبارك الله سي مصطفى كي داير بخير هاني شحال هاد الخير سي مصطفى 32 و500 تبارك الله الله يسخر حاولية مليحة الإخوان تبارك الله 32 و500 1625 درهم الاخوان تبارك الله الاستاذ الكريم ديما المليح بخير هاني لا ما كانش مليح لا تبارك الله خلي التليفون الاستاذ الكريم خلي 06 73 73 11 11 68 68 83 83 هذه اختها هي ياك هذه اختها ياك الاستاذ الكريم اختها تبارك الله الله يسخر هذه راه فتاس شحال فيها من راس شحال؟ شحال فيها من راس؟ 40 حبة الإخوان الله يدير الخير تحية الشرقاوي تبارك الله خيرات حول مليح الاخوان نشوفوا الاثمنه السي خليفه كيدير خويا صحه مزيان شحال هاد الخير السي خليفه خليفه شحال اخويا شحال 34 و400 شحال من راس 27 راك شاري المليح خليفه قد فينا الغلم دابا شاري المليح تبارك الله مليح حسن مالي شوف قاعد قاعد قد قد لا المليح لا تمشي معك قاعد هيك وخليفة خلي التليفون خلي سير لا ما بقاش خليه ممنوع طيب رزقوك ولا لا والو والله الله يسلمك رزقيني راني ما ديري هي ديال بغيت تبعد بحالي ما قطع عمري ب 4000 ياسين شحال هادو خويا شحال؟ وهذوك خويا 48 48 واش خديتهم؟ 48 تبارك الله حوالي ملاحة ملاحة ما كاين لا حبوب لا والو العيد ان شاء الله ان شاء الله الله يكمل على خير الله يسر لك ابا 48 2400 درهم الاخوان الله يسهل لكم التيسير لا المليح عزيز عليك المليح ودبا مصطفى الله يسخر الله يسخر لكم سي رشيد كدير الله يحفظك الله يحفظك مليح تبارك الله سي رشيد دوك الحباط ديال امكم شي تبارك الله الاخوان 48000 مليح تبارك الله الله يسخر سير 43000 الاخوان الناس السلام عليكم الله يحفظك هذول بارك عليكم العيد ان شاء الله ياك الله يسخر لك السلام عليكم وعليكم السلام بشرقي كي داير لاباس عليك حوليات ملاحه هذو بشرقي ايوا حسام ولي وي شحال سوما سوما 32 32 فلوسهم ولا اللي عطاوكم ولا اللي عطاونا الله يسخر ايوا قنعوا بها السوق بحال عيان مبشر اه واه الله يدير الخير الله يسر الامور
هادو بصار شحال؟ شحال هادو؟ 36 مشرى 36 مشرى الله يسر ليه.